لك انت ما تستحي على نفسك؟ مقعدك ببيتي سكران وشارب، ما تستحي؟ ما تقول هذا عنده مرة؟ استحي على نفسك، ايش كبرك تصير؟ طيح الله حظك. ايش فيك يا معود؟ انا شارب برا وجاي هنا وما شارب ببيتك، رحمة لوالديك. لك عيني وتحكي، قاعد ببيتي شارب برا وجاي هنا؟ ما يخالف عمي، ما يصير، رحمة لوالديك. اخويا على عيني وعلى راسي، محترمك ومبقيك ببيتي. مو جاي تشرب، اشرب برا ونام برا. ثاني مرة اذا تجيني شارب بالبيت اطردك حتى لو اخويا. احترم، احترم البيت، احترم المرة، احترمني. يلا معود، هسه شو نسوي قابل؟ انا قاعد وساكت، تا كيف مو ابوي ما هيك تسوي بيه؟ اقول لك انت كل زين تدري بي انا ليش دا اشرب. كيف ام ابوي ميتين دا اشرب اني. غور عليهم على عيني وعلى راسي، مو تجيني سكران. اخوي انا عندي عائلة بالبيت، قوم اطلع برا، قوم، ما يشرفني انت اخويا والله العظيم، مو حالك. معود بس تخلص من عندي. امشي اطلع، امشي. إيه، امشي. دفع. شلون شكول هاي؟ تجي توكله والشربه يجي يشرب سكران. يلا نعم الوكيل، طردتني كيف سكران اني؟